بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف ألم تر كيف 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 ألم تر كيف ألم تر كيف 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 فعل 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 ألم تر كيف فعل ألم تر كيف فعل ربك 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 بأصحاب الفيل. بأصحاب الفيل. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. ألم يجعل كيدهم ألم يجعل كيدهم ألم يجعل كيدهم ألم يجعل كيدهم छोटा ألم يجعل كيدهم ألم يجعل كيدهم في تضليل في تضليل في تضليل. في تضليل. ألم يجعل كيدهم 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 في تضليل. وأرسل عليهم وأرسل عليهم وأرسل عليهم وأرسل عليهم وأرسل عليهم وأرسل عليهم طيرا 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 وأرسل عليهم طيرا وأرسل عليهم طيرا وأرسل عليهم طيرا وأرسل عليهم طيرا أبابيل. أبابيل. وأرسل عليهم طيرا أبابيل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم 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 بحجارة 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 ترميهم بحجارة ترميهم بحجارة من سجيل من سجيل من سجيل من سجيل ترميهم بحجارة من سجيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم فجعلهم كعصف كعصف فجعلهم كعصف وجعلهم كعصف مأكول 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 فجعلهم كعصف مأكول. وجعلهم كعصف مأكول. शाबाश. अब कौन पढ़ाएगा बेटा? الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل بأصحاب الفيل. ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن
فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ये बिस्मिल्लाह क्या है बेटा? बिस्मिल्लाह بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. क्या रहोगे सॉल्यूशन करोगे कौन सी क्लास में? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. बगल में रहा और फीस का क्या प्राइस है और ये गलत कर दिया यहाँ पे लोगों ने तो मुझे उसको करा फिर इसमें हिंदी में कुर्सी فجعلهم